تونس 24 هذه page تابعة للنهضة. به هذه يا سيدي متحالفة مع النداء تونس، وهما توا قاعدين يعملوا في عمل لإثارة الفوضى والفتنة والحرب الأهلية. شوفوا به يا سيدي، إن النهضة قالت في التلفزة، اتهمت هي ويتهموا في بعضهم النداء والنهضة، وتوا توافقوا على أنه الجبهة الشعبية يجب إزالتها والاستمرار في اليد في اليد، هي النداء والنهضة، في قمع الشعب، في استمرار في السرقات، والقول أنه الاحتجاجيين معناتها اللي قاموا بالاحتجاجات هم سراق ويريدون الفوضى. باه واضح أنهم يحبوا حرب أهلية في تونس، جماعة النداء ومعاهم النهضة. هذه الساعة النهضوية القناة هذه page، ومعاها النداء، كانوا من الأول يسبوا في بعضهم ومن بعد اتفقوا أنهم يكونوا ضد الجبهة، ضد الشعب اللي يحتج على النهضة والنداء.